نتكلموا على جزء ثاني ديال الفيديو ديالنا اللي هو كيفاش يقدروا وليداتنا يستغلوا الوقت في التلفازه ولا الا كان عندهم الحق انهم يشوفوا شويه لا تابلت ولا شويه ديال لي فيلم. علاش لا؟ كما قلت في فيديوهات سابقه انه ما كتعداش المده ساعتين في النهار كامل، هكا باش نحافظوا لهم على عقيلاتهم. فانا درت لكم كان السؤال كما قلت في اول ديال الفيديو ديال واحد الام سولاتني على شنو هما الافلام اللي كنتفرج فيهم مع وليداتي، ولا شنو هما القنوات اللي كنتفرج فيهم في التلفازه مع وليداتي. فانا درت هنايا اون بيتيت سيليكسيون، درت هنا واحد المجموعه ديال الافلام، 10 الافلام وخمسه ديال القنوات ديال التلفازه اللي كنتفرجوا فيهم. بطبيعه الحال ماشي كنتفرجوا فيهم كل نهار، كنتفرجوش فيهم النهار كامل وحنا كنتفرجوا في هذه القنوات، لا مي كنختاروا حاجه وحده كنتفرجوا فيها في النهار. نبداو مع الافلام، وغيكون التعليق ديال جوري لانها شافتهم كاملين، فاحنا كنبقاو نشوفوهم. ولا توحشات بغات تفرج شي فيلم كنعاود نديروا ليها، ماشي مشكل. الوليدات الصغار ما كيملوش، الا بقاو يعاودوا الحاجه حتى كيحفظوها، يقدروا يعرفوا لي بارتي، ومع ذلك كيبقاو يتفرجوا فيها الا عجبهم بزاف. فغادي نبدا باش ما نطولش الفيديو بزاف، غادي نبدا باول فيلم اللي هو لا رين دي نيج، اللي كلشي كيعرفها، اللي تقريبا الاغاني ديالها كلشي حافظهم. هذا الفيلم كيعجب جوري بزاف. ها وي لا رين دي نيج، تو سكي برانسيس، بطبيعه الحال البنيوتات كلهم كيحماقوا عليهم. ما غاديش ندوي عليه بزاف لانه معروف بزاف. كاين الفيلم الثاني اللي هو كوكو. هاد كوكو هذا انا حمقني، كنتفرج فيه انا وجوري، فيما كتبغي تفرج فيه فكنتفرج معاه فيه لانه كيعجبني بزاف. سي ليستوار ديال واحد الوليد بغى يكتشف شكون هو باه وبالموسيقى وداكشي، والموسيقى بالنسبه لهم انتردي في العائله. داكشي راجع. المهم نخليكم تفرجوا في الفيلم. انا بطبيعه الحال غنوريكم الصوره هنا في ديال لا بوندانونس ديالهم، غادي نخلي لكم الصوره، وفي صندوق الوصف غادي نخلي لكم لا ليست كامله ديال الافلام كلهم غتلقاوهم في صندوق الوصف. الفيلم الثالث اللي هو لي سترومف او دو فيلاج et le village perdu, pardon, les Schtroumpfs et le village perdu. هاد لي سترومف هما السنافر. الا كنتو كتعقلوا كانوا اليبوك ديالنا سي هما السنافر، حتى جوري عجبوها بزاف، تفرجنا فيهم با مال دو فوا. كندوي على حيت كاين لو فيلم وكاين لا سيري لي زيبيزود اللي كيديروهم مره في لا تيلي. المهم حنا تفرجنا في لو فيلم، سيتي بيان، ليستوار كانت زوينه. في هاد لو اي لو فيلاج بيردو كانت ليستوار زوينه. المهم كما معروف السنافر فهما كيضحكوا شويه ديال دراما، شويه ديال، المهم باش كيتعرفوا في لي فيلم. كتحاول تكتشف وليداتك الاحاسيس ديالهم، لي سنتيمون، ديفلوبمون دي سنتيمون كيبدا من الافلام. رابع حاجه اللي هو ليغو نينجا. فهاد الفيلم هذا كانت تفرجت فيه هي وباباها في السينما، وعاودناه في التلفازه با مال دو فوا. تفرجنا فيه زوين 1000 فوا حيت هي كتحماق عليه. تفرجنا فيه 1000 فوا. لي بيان مزيان، حتى هو زوين، دونك تفرجنا فيه راه مزيان. خامس فيلم اللي هو لي ترول. لي ترول حتى هو زوين درول، كيضحك ميم شوز كوا ميم شوز que le troisième film, c'était la même chose que les Schtroumpfs. C'est la même chose. الفيلم السادس اللي غنتكلموا عليه اللي هو موانا ولا فايانا وموانا اللي حتى هو معروف. On l'a regardé 1000 fois. هذا عاوتاني هذا واحد لا بيريود فاش كان يلاه خرج ولقيناه في سور انترنيت، تيليشارجيناه، الوغ كنا كنتفرجوا فيه بريسك شاك ويكاند، حتى طلع لينا في راسنا وحفظنا لي زاكت وحفظنا كلشي، هذاك الشيء اللي غايقولوا كله حفظناه، وباقيين كنتفرجوا فيه حتى هو. سابع فيلم اللي تفرجنا فيه هو لي برانسيس. هما لي فيلم دي برانسيس، مي ماشي كلهم لان ماشي فريمون كلهم كنخليها تفرج فيهم. لي زيستوار دي برانسيس يا بوكو دامور، كيكونوا شي لقيطات هكا ما كان يعني مخش الوليدات الصغار في السن ديال جوري يتفرجوا فيهم. فتفرجنا غير في
ريبونس لا برانسيس ريبونس كان زوين نقي الفيلم كامل نقي. كان او حتى تفرجنا في ساندريون واحد لا فيرسون حتى هي زوينه، يعني ما فيهاش القطط اللي ما يقدروش يتفرجوا فيها الوليدات. ردوا بالكم بزاف، يعني خصك ضروري تفرج الاباء يتفرجوا مع وليداتهم في لي فيلم، حيت بعض المرات كيكونوا دي باساج هكا اللي ما خاصش وليداتنا يتفرجوا فيهم، اللي يشوفوهم دابا في هذا الوقت الحالي، لان غادي يسولونا، غنرجعوا للاسئله غيسولونا اسئله محرجه. الوغ الثامن فيلم هو فلاش ماكوين كار 3. تا هذا تفرجنا فيه، سيتي مانيفيك زوين، ديال لي فاتور. جوري عجبها. T'as dit quoi sur Flash McQueen? Flash McQueen, c'est une voiture de course. Et à chaque fois que je vois une Disney Channel, à chaque fois que je vois une chaîne, je vois un petit résumé des plus gros accidents dans la course. Les Volkswagen, en fait, c'était mon préféré. D'accord. On passe à le 9e film où les As de la jungle. Les As de la jungle هذا ديال واحد لو جروب دي زانيمو اللي كيعاونوا الحيوانات الاخرى. حتى هو زوين، كيعلم بزاف الحوايج على الحيوانات، على عالم الحيوانات. كاينين فيهم يعني معلومات صحيحه في لو ديسان انيمي. الوليدات كيستافدوا من بزاف ديال المعلومات على الحيوانات اللي عزيز عليهم الحيوانات. جوري كتحماق على شي حاجه سميتها الحيوانات، فهي تقريبا كتعرف الاغلبيه ديال الحيوانات، الاسماء ديالهم، شنو كياكلوا، شنو ما كيعجبهم، شنو ما كيعجبهمش. وحنا كنناقشوا موضوع اننا يكون عندنا قطيطه في الدار. بانشا على ميزون. Alors le dernier film هو Le Mans de Dory. هذا Le Mans de Dory هذا ديال Oui, presque. Le Mans de Dory اللي هو كيدوي على لو بواسون دوري، كيفاش غادي يدوز لي زافونتور ديالو. حتى هو زويون، تفرجنا فيه بامال دو فوا. ما كنقول لكم بامال دو فوا، راه حنا ما كنتفرجوش كل نهار، راه هادشي تفرجنا فيه بريسك العام كامل، وحنا كل شاك ويكاند كنقدروا نتفرجوا في ان فيلم. ماشي كل نهار بيان سور، مي شاك ويكاند كنتفرجوا في ان فيلم، كنديروا بوبكورن ونجلسوا نتفرجوا، كنناقشوا الفيلم بحال شي ناس كبار. كنناقشوا الفيلم علاش داروا هكا وعلاش داروا هكا، ولا خاصهم كانوا يديروا هكا. المهم كنحاول انني نتقرب انا وبنتي بهذه الطريقه هذه، فكتقوى العلاقه بيناتنا. كنناقشوا، كنعرفوا شنو في راس وليداتنا، شنو هما المعلومات اللي عندهم الى اخره. ان شاء الله غنديروا فيديو اخر كيدوي على العلاقات ما بين الابناء والاباء ان شاء الله. بيان سور غادي نخرج على الموضوع لان فيه هضره بزاف. كتقول عليا جوري، كتقول لي ماما تو بارل ترو، كلشي كيقول لي فيك الهضره بزاف. المهم سمحوا لي. الوغ باسون ندوزو لا ليست دي شين تيليفزيون. بصراحه انا ما كنستعملوش لي شين تيليفزيون يعني اللي فيهم العربيه. الوغ غنبداو لا ليست ديالنا ديال لي شين تيليفزيون. اول شين ما كتفرجش فيها بزاف، كتفرج في عندها دو بروغرام كتفرج فيهم اللي هو باور رانجر. لي باور رانجرز بيان سور على ليبوك ديالنا كانوا لي باور رانجر، دابا داروا واحد لا فيرسون جديده كتفرج باور رانجر وكتفرج في بوكيمون اللي هو البوكيمون اللي كنتفرجوا فيه، كنا كنتفرجوا فيه حتى حنا. Il y a aussi des films Pokémon. Oui. Mais on regarde nous que les épisodes. Non, moi parfois je vois des films Pokémon à la télé. D'accord. كنتفرجوا في هاد لي بروغرام، لي دو بروغرام كيكونوا في كانال جي. انا من بعد غنقول لكم كيفاش تقدروا يكونوا عندكم هاد لي شين. كاين سوغ دي انجينيور، فهي فيها بزاف ديال لي ديسان انيمي، هي الاغلبيه اللي كنتفرجوا فيها بزاف لان كيعجبوها لي ديسان انيمي اللي كيكونوا فيها دي انجينيور. شنو فيها جوري؟ دي انجينيور. هي صوفيا، il y a la princesse Sophia, فيها la princesse Sophia. Elena, la princesse Elena d'Avaleur. Ah ça je regarde toujours. Oui, فيها aussi Gigantoro
Gigantosaurus. Gigantosaurus. C'est facile à prononcer. Pour toi, pour moi non. Gigantosaurus. Gigantosaurus. Il y a un J. Il y a un J, d'accord. Gigantosaurus. هذا ديال لي ديناصور زوين بزاف. هاد الديسان انيمي. كوا انكور كاينه إلينا دافانسي كلانسي. هذا حتى هو ديال واحد البنوته غزاله زوينه المهم سي مانيفيك ا ريغاردي. شنو اخر؟ Tu peux mettre maintenant sur Nick Junior. Ah, il y a le... D'accord. On termine d'abord. Il y a la garde du roi lion. Ça, à l'époque ديالنا هو سيمبا. سيمبا c'était le père. سيمبا هو الأب ديال كاين. Mais t'as même pas vu la toute première épisode. Tu n'as même pas vu. Je l'ai pas vu. فدابا كاين كيديروا لا غارد دو روا ليون اللي هو الابن ديال سيمبا اللي هو كان على الوقت ديالنا كان سيمبا. حتى هو الي مانيفيك كيتعلموا منه الوليدات بزاف د الحوايج على لي زانيمو وعلى لا في اون جينيرال في لا جانغ. شنو كاين اخر؟ Tu peux maintenant parler. Il y a les pyjamasques aussi, les pyjamasques, c'est joli. Les pyjamasques. Okay. Ziad, il adore pyjamasques. Alors, القناة الثالثة اللي غادي ندوزو ليها هي بيوي بلوس. بيوي بلوس وكاينين جوج القنوات اللي هما من السن ديال جوري ما بقاتش كتبغي تفرج فيهم بزاف لان كيديروا فيهم لي ديسان انيمي دو بيبي زوينين بزاف. الوليدات كيتعلموا بزاف هذوك لي بيبي يعني من 3 ans بيان سور. وبيان سور تقدري بعض المرات جو تريش وكنخلي زياد يتفرج مع جوري في لي ديسان انيمي دي فوا. ما كاين باس واحد ساعتين سي با. Et il y a aussi des émissions de cuisine. Voilà, sur Piwi كيديروا بزاف ديال الحويجات زوينين. الوغ قلنا sur Piwi كاين بزاف ديال لي ديسان انيمي زوينين اغريابل ا ريغاردي. كيتفرج فيهم جوري وزياد. منهم موغلي اللي هو موغلي. دابا داروا فيرسيون جديده ديال موغلي اللي هو كيتفرجوا فيها الوليدات. اللي مانيفيك حتى هي. كاين واحد لو ديسان انيمي سميتو نونو حتى هو زوين. كاين يا سام لو بومبيي يا روبوكار بوليس يا لي سوبر وينغز. كاين لي باربا بابا. Il y a aussi qui doivent aussi des émissions les زوينين. كاين 1 2 3 بيوي اللي هو كيديروا فيه يوغا pour يوغا les bébés. كاين 1 2 3 cuisine كيديروا فيه la cuisine pour les enfants. كاين غريبوي. Il y a غريبوي pour dessiner. غريبوي c'est pour dessiner pour les arts plastiques surtout pour dessiner et كيعلموا الوليدات كيفاش يرسموا يعني الخطوات الاولى ديال الرسم. حتى هو زوين مانيفيك. Il y a les ateliers de Margot. هذا حتى هو مانيفيك زوين. هاد ليميسيون هذه بالنسبه للبيوي بلس. Il y a Nickelodeon Junior aussi حتى هي بحال بيوي كيديروا فيها لي ديسان انيمي يعني ماشي للسن كتفرج فيهم جوري دي فوا مي ماشي ديما كتبغي تفرج فيهم لي ديسان انيمي ديالهم ما بقاوش كيعجبوها مي بلس كتفرج فيهم زياد دي فوا لا بغا يتفرج في لي ديسان انيمي. كندير له نيكلوديون جونيور فيها Go Diego, Dora, Blaze, ça c'est pour les voitures. Blaze, بحال les Flash McQueen. Il parle des voitures. Le Paw Patrol, Paw Patrouille. هذا ديال الكليبات والمشيسات وداكشي تا هو زويون. Il y a Peppa Pig, il y a Peppa Pig. Il y a les Umizoomi, il y a les Bubble Guppies. هادو ils sont magnifiques. Les Umizoomi, les Bubble Guppies بحال كيعلموا الوليدات les chiffres, les nombres, les lettres, les formes. C'est magnifique. يعني الا وليداتكم تفرجوا فيهم غير ساعتين في النهار كونوا على يقين على انهم غادي يتعلموا شي حاجه. ضروري يتعلموا شي حاجه. الا ما تعلموش الارقام غادي يتعلموا لي فورم. اللي ما تعلموش لي فورم غادي يتعلموا لا كومونيكاسيون. المهم غادي يتعلموا شي حاجه. لا ديرنيير شين تيليفزيون اللي هي تيجي حتى هي زوينه. جوري كتعجبها لان كيديروا فيها باربي
Barbie Dream House. Oui. C'est en anglais. Barbie Dream House. Il y a le dauphin blanc, ça elle est magnifique. Le dauphin blanc. Il y a Peter Pan. هادو هما اللي فريمون كتفرج فيهم جوري. هكا نكونوا كملنا لي شين تلفزيون. كاينين اللي يقدر يعطي يعني الا كنتو كتخليو وليداتكم يتفرجوا سور يوتيوب كتفرج جوري في دو ايميسيون با ايميسيون مي دو شين يوتيوب بريفيري دو جوري اللي هما تروم et Art Attack. Trom et Art Attack. Trom et Art Attack, c'est des dessins, comment dire, c'est comme des vidéos artistiques. Voilà, qui يعلموا الوليدات et même des vidéos astuces. Oui, des astuces كيفاش يتعاملوا مع لي زوبجي اللي عندهم. يعني اي حاجه عندك تقدر دير منها شي حاجه ارتستيك، شي حاجه فنيه اللي تقدر تمتع بها، تقدر تدوز بها الوقت. سي تا هو زوين. Art Attack تا هو بحال هكاك مي بلوس كي plus création. Oui, création. Trom, c'est astuce. Art Attack, c'est la création. C'est les dessins, c'est la peinture, c'est le collage. Oui, c'est aussi. Des astuces coudrage. Oui, c'est même des astuces coudrage, le collage. Mais c'est artistique, c'est très magnifique à regarder. Moi, أنا غنخلي لكم كل شيء هاد لي ليست، هاد لا ليست في صندوق الوصف، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا منها ويكون الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، وتكون جوري عاونتكم شويه في الاختيار ديال القنوات ديال وليداتكم ان شاء الله. نتمنى ان الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. جوري بغات تقول لكم كلمه اخيره قبل ما نقفل الفيديو ان شاء الله. Je voudrais juste dire que on peut faire aussi on peut pas regarder le matin, mais on peut aussi regarder l'après-midi plutôt que le matin, parce que le matin c'est petit. C'est petit, d'accord. وبهذا نقول لكم نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. ما تبخلوش عليا كما كنقول لكم دائما بالتعاليق ديالكم، بالاقتراحات ديالكم الا بغيتوني نسجل اي فيديو اي موضوع بطبيعه الحال فيما يخص وليداتنا وفيما يخص العلاقه بيناتنا وبينهم. خليو لي لي ميساج، خليو لي لي كومونتير. مرحبا بجميع لي كومونتير. بهذا غادي نقول لكم خليت لكم راحه الله، والى فيديو قادم ان شاء الله. سلامه. دي باي باي زياد دي باي باي زين باي باي.